وصفة النهاردة خبز او بمعنى صح عيش، بس مش اي عيش، زي ما بيقول كده عادل امام بالظبط. ده بسكويت يا جماعه مش عيش. ايوه بالظبط كده. بسكوت زي ما هو قال كده بالظبط، من كتر ما هو حلو قوي وهش ولذيذ زي البسكوت بالظبط، طعم وجنان فوق ما تتخيلوا. طبعا عالي البروتين ومحسوب السعرات، وفي ثواني بيتحضر. بصوا شكله عامل ازاي، سهل جدا جدا جدا. اعملوا لايك بس، ولو اول مره تشوفوا قناتي اعملوا اشتراك، ويلا بينا على طول على الخطوات والمقادير حالا. المقادير هناخدها سكرين شوت كما تعودنا، ويلا بينا على طول على الخطوات. عندي حوالي 100 جرام من الشوفان، سواء بقى دي شوفان او حب عادي زي ما احنا شايفينه كده، وهنطحنه. اوكي، 100 جرام بالظبط او كوبايه، ونص كوبايه من الحليب، يعني كل كوبايه من الشوفان قصادها نص كوبايه من الحليب. ماشي. وعندي بضايه وسط، تمام. وعندي معلقه من زيت الزيتون كبيره، والتوابل بقى اللي احنا عارفينها، عندي ملح وفلفل اسود وكمون وتوم وبصل وبودر. مفيش بيكنج باودر يا لا. طب مفيش خميره؟ لا، ولا اي حاجه، ومش هنلبس عجينه اساسا ولا نعمل جنبها اصلا يعني. المهم هاخد دلوقتي الشوفان واطحنه كويس قوي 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 لغايه ما يتحول معايا زي ما احنا شايفينه كده لدقيق بالمنظر ده. خلاص، هنخش بقى على الخطوات. اول حاجه هنزل بالبضايه اللي عندي بدرجه حراره الغرفه عادي خالص، وانزل عليها بنص كوبايه الحليب والتوابل، ونقلب كل الكلام ده. في الوصفه الاصليه بنحط كوبايه كامله من الحليب على المقدار كله، بس طبعا انا هستغنى عن الخطوه دي، هاخد نص كوبايه بس. وهاخد كمان معلقه كبيره من زيت الزيتون او اي ماده دهنيه انتوا تفضلوها، ونقلب كويس جدا. المهم في الخطوه دي ان احنا نقلب على قد ما نقدر كويس جدا. العجينه مش هنلمسها ولا هنسيبها ترتاح ولا اي حاجه، هنشتغل فيها على طول. بس اهم حاجه التقليب عشان ميبقاش فيه تكتلات ولا اي شوائب ولا اي حاجه خالص. عايزين الدنيا تبقى سموث خالص كده معايا او ناعمه خالص. القوام زي ما احنا شايفينه كده، مش عايزاه تقيل خالص، عايزاه سايل كده زي ما احنا شايفين بالمنظر ده. تمام. هنيجي على طول على البوتاجاز، نجيب طاسه تكون غير لاصقه، وبرده نحط فيها كام نقطه من زيت الزيتون او اي ماده دهنيه تفضلوها، وهنفرشها كده. طب واحنا كل رغيف بقى نعمله نحط الزيت زي كده؟ لا، هي مره واحده بس. خلاص. العين بتكون عاليه بس الصغيره، شغلنا كله بيبقى العين الصغيره. وهاخد بالمقدار اللي انا عاوزاه كده بالمنظر ده. خلي بالكم المقدار ساعات بيبقى يعني بيتقل شويه، او ما يتقل نزوده معلقتين 3 ميه. بمجرد ان انا انزل بالكبشه من الميكتشر ده او الخليط ده، هبتدي افردها بالمنظر اللي احنا شايفينه ده، بالطريقه الدائريه دي، ما لمست العجينه خالص ولا بمعلقه ولا بغيرها. خلاص، عشان تعمل معايا سيركل كده او دايره جامبو كبيره، وفي نفس الوقت تكون هش يعني رفيعه جدا. فاهمين قصدي؟ بس طبعا مش هلمس العجين خالص، ولا احاول ان اسلكه بالسكينه ولا بالسباتولا ولا خالص. اول ما اللون يفتح معايا زي ما احنا شايفين بالمنظر ده، وابتدي الجناب تنطر لوحدها، هبتدي ان انا ارفعه بالمنظر ده. بصوا الجناب اهو، خلاص ما شاء الله، يعني لا قوه الا بالله، رغيف زي الفل. طيب بتاخد على الوش، كل وش قد ايه؟ يعني بالكتير قوي 30 ثانيه، 4 مرات. يعني دي يعني الرغيف كله بياخد حوالي دقيقتين تسويه. يعني مفيش اسهل ولا احلى من كده. بينتفخ معايا شويه مش مشكله، احنا اصلا مش عايزينه منتفخ ولا اي حاجه، بس لو انتفخ يعني مفيش مشكله عادي نكمل. ولا طبطبه بقى، ولا ان احنا نطبطب عليه، ولا نرفعه، ولا اي حاجه. هو لوحده بيستوي 30 ثانيه 4 مرات وخلاص. بصوا اللون ده اللي انا بتكلم عليه، حاجه جنان. هاخد طبعا كل رغيف يطلع هحطه في فوطه، ويعني اغطيه كويس جدا، لان هو بيبقى ناشف شويه، الشوفان بيبقى ناشف شويه. فالفكره ان احنا عايزينه يبقى طري كده، ان انا بحس ان انا اقدر يعني احشيه او احط فيه حاجات. فاهم حاجه ان احنا نغطيه كويس جدا عشان يفضل محتفظ بالطراوه بتاعته. بصوا كده معايا تاني رغيف كمان، من حلاوته قطمت حته مش قادره، يعني بجد طعمه بسكويت على رأي عادل امام، بجد تحفه. بصوا اللون يجنن بالشكل ده. هخلص طبعا كل الارغفه. على فكره انا عملت معاكم انواع خبز كتير قوي في القناه، هسيب لكم ان شاء الله قائمه تشغيل في صندوق الوصف. بصوا بقى معايا الملحوظه دي، لو الرغيف مثلا اتقطع منكم حته صغننه او اي حاجه، عادي جدا نقدر نداوي الموضوع ده بان احنا ناخد شويه من العجين الني لسه، ونحطه في الاجزاء المتقطعه مني. الخبز هيلزق في بعضه ومش هيبقى فيه منه اي مشاكل خالص. خلصت كل الارغفه بقى بالمنظر القمر ده. بصوا قمر ازاي، والريحه مش قادره اوصف لكم. عمل معايا حوالي 4 ارغفه جامبو كبار جدا، زي ما شايفين قد الطبق ده، والطبق ده اصلا حجمه كبير يعني.
زي ما احنا شايفين سعراتهم حوالي 499 كالوري، ودي الماكروز بتاعتهم. الرغيف الواحد حسبته طلع حوالي 125 سعرة. طبعا مش قليلة السعرات دي، بس صدقوني رغيف كبير قوي زي ما احنا شايفين ومشبع فوق ما تتخيلوا. واهم حاجة ان احنا بعد ما ناكل الخبز ده او العيش ده نشرب كمية مية كبيرة قوي كتير عشان خاطر نشبع وتسد معانا. بس مش قادرة اوصف لكم يعني، انتوا تقدروا تعملوا منه كمية كبيرة وتشيلوها في الفريزر، تقدروا تطلعوها في اي وقت، تعملوا مثلا معاملة الكريب، معاملة العيش السوري، اي حاجة عادي جدا. ده الفطار بتاعي، بضاية من غير زبدة ومن غير اي حاجة خالص، وشريحتين تركي وشريحة جبنة تشيدر، وعندي فلفل وعندي طماطم. كده حلو قوي، اقدر اعمل ساندوتش حلو لذيذ افطر بيه وجنبه كوبايه مثلا نسكافيه او شاي بلبن. يبقى كده ده فطار عظيم جدا بالشكل اللي احنا شايفينه ده. سعرات الرغيف 125 سعرة يعني بلس الحاجات دي، يعني ممكن مثلا يطلع لي الفطار في حدود مثلا يعني 250 300 سعرة مثلا، يعني على حسب. فاعتقد ان كده حلو قوي قوي، حاجة كده لطيفة نقدر نبدأ بيها يومنا. مفيش منه اي اذى، وطعمه ألذ من اللذاذة نفسها. وطبعا لو اتبقى مني الكمية دي اقدر ان ارفعها في الفريزر واطلعها في اي وقت، احطها بس 5 دقايق كده على الرخامة او احطها مثلا في الميكرويف ويرجع كأني لسه عاملاه فريش. هنلم كده مع بعضينا ونعمل ساندوتش كده لذيذ نبتدي بيه يومنا بالشكل ده. طبعا ولادنا ممكن ياكلوه، ان هو مفيد جدا ليهم، طبعا زي ما قلت لكم ان هو هاي بروتين. نقطع بقى كده واوريكم بقى المنظر من جوه اللوحه الفنيه as usual. بصوا القمر، حاجه في منتهى اللذاذه والجمال، حاجه نبدا بيها يومنا وما نحسش ان احنا بناكل اكل مش لذيذ وحزين. لا، الدايت لذيذ يا جماعه واكله لذيذ، بس لازم تدلعوا اكلكم على قد ما تقدروا. وزي ما قلت لكم هسيب لكم ان شاء الله لينك بقائمه التشغيل في صندوق الوصف بكل انواع الخبز اللي عملتها معاكم في القناه. بصوا القمر وريحه بقى مش قادره اوصف لكم عامله ازاي. يا رب تكون حلقه النهارده تكون عجبتكم. ما تنسونيش بقى باللايك والشير والسبسكرايب والفيسبوك والانستجرام والتيك توك، وبحبكم جدا جدا يا احلى عيله سكر دايت في الدنيا. سلام.